انتقلت من بيتنا في مصر لألمانيا، وقدام عيني اني ابدأ حياة جديدة مع اشرف، بعيد عن حياتي اللي كنت بشوفها حياة مملة وروتينية. في بيتنا كان عندي الحرية اني اخرج واتفسح واعيش حياتي، لكن كان دايما عندي احساس اني مفتقدة شيء، مفتقدة الاهتمام والتوجيه والاحتواء. والاحساس ده ما كانش بيخليني استمتع بالحاجات اللي كانت عندي، ودايما كان عندي حتة اللوم. لما منجحش في اي شيء كنت بيني وبين نفسي ألوم أبويا وأمي، ليه ما نصحونيش كفاية، ليه تخلوا عني، ليه كانوا مشغولين عني. على فكرة أنا في العموم ما كنتش فاشلة، كنت بعافر، مرة تصيب ومرة تخيب، والحمد لله قدرت أشتغل في بنك أجنبي ومرتبي كان كويس. وأنا كنت بطور من نفسي في شغلي، كنت باخد كورسات، ما كانش عندي مشاكل قوية أوي في شغلي، يعني ما عدا الغيرة من بعض زمايلي في الشغل. وكنت أعتقد إن ده شيء عادي لأني كنت حد شاطر. ده غير ان اسلوبي وطريقة تعاملي مع الناس كانت بتحسسهم للأسف اني بتكبر عليهم، مع اني ما كنتش اقصد كده بأي شكل من الاشكال، لان في الاول في الاخر كلنا زملاء. اعترف ان ابويا وامي احسنوا تربيتي، تربية تقليدية مرفهة الى حد ما، مع اننا ما كناش اغنياء بالمعنى الحرفي، لكن كنا عيلة مستوانا فوق المتوسط، مستوانا كان كويس يعني، ساكنين في منطقة كويسة وعايشين في مستوى معقول الى حد ما. كنت متمردة على الوضع اللي انا فيه، مش عارفة ليه. ولما تقدم لي أشرف وكان عنده بعثة لألمانيا، في للأسف ما كنتش شايفة فيه غير البعثة. فكرة السفر، الحياة الجديدة، العالم الجديد، كنت فرحانة بالموضوع جدا، وكأني أسافر مع عالم الأحلام، وكأنه الحل السحري للأزمة اللي كنت بعيشها في خيالي بسبب شغلي، بسبب انفصالي عن شخص كنت مرتبطة بيه، واللي قرر انه ينفصل عني بدون اي مقدمات. غالبا حب واحدة تانية وقرر انه يكمل معاها حياته. اكتشف بعد سنين من علاقتنا مع بعض اننا مش مناسبين لبعض. وفعلا بعد انفصالنا وفسخ خطوبتنا هو خطب واتجوز في خلال فترة صغيرة جدا. فكان كل اللي في دماغي ان انا كمان لازم اتجوز وبأسرع وقت ممكن. احساسي ان جوازي من حد افضل منه ده في حد ذاته كان انتصار لكرامتي المجروحة، لان المشكلة اني كنت بحبه وكنت متعلقة بيه تعلق مرضي. للأسف قراره أن يسيبني خلاني غير متزنة نفسيا فترة مش قليلة. عشان كده أول ما قابلت أشرف وتعرفت عليه كان بالنسبة لي المنقذ. هو كان عميل عندي في البنك، حسيت من نظراته أني عجباه، وفعلا كنت عجباه. كان عاجبه فيا جمالي الهادي وهدوئي ورقيي في التعامل، ده على حسب ما هو قال لي يعني لما سألته. يعني شاف فيا اني انا الشخص المناسب انه يرتبط بيه، واني اسافر معاه ويقضي حياته معايا يعني، او يكمل بقية حياته معايا. وبالفعل اتقدم لي ومش الموضوع. فكرة انه مسافر المانيا 5 سنين، وانه لازم يسافر على طول بعد الجواز، وانه مش عايز يجيب فرش للشقة لان على حد كلامه هتتقفل، والفرش على ما نرجع هتكون مدته اختلفت، وثانيا هيتكلف ايجار شقة وعفش، يعني مصاريف ممكن نأجلها. الموضوع ده كان مزعج بالنسبة لبابا يعني او لوالدي. امام اصراري على الموافقة وافق بابا اني اتجوز من غير شقة ولا عفش. قعدنا تقريبا اسبوعين في فندق لحد ميعاد السفر. فكرة موافقة بابا بقى اني اتجوز من غير شقة ولا العفش، على الرغم من اصراري الفظيع على الموافقة، الا اني في وقت من الاوقات كنت بلومه، بيني وبين نفسي طبعا بلومه ازاي يوافق. طب انا ما كنتش عارفة مصلحتي يعني، طب انا حد لسه صغير، حد غبي برضو، انا يعني فكرة غبية يعني، ازاي ما اقدرش عليا، بالرغم اني كنت مصرة، غير ان اشرف اقنعه انه كده كده لازم هيجيب لنا الشقة لما نرجع من المانيا.
هو وافق، يعني وافق امام اصراري واقناع اشرف ليه، ومع ذلك ما سلمش من لومي يعني. المهم اتجوزنا. الفكرة اني من اول يوم في حياتي مع اشرف ما حسيتش انه عايز يساعدني. كان دايما بيفكر هو عايز ايه وبس، مفيش مرة سألني انت عايزة ايه او ايه اللي يسعدك. هو ما كانش شايف ده، لكن آه، الفكرة اني في الوقت ده انا مركزتش معاه قوي، يعني انا مركزتش في الفكرة دي قوي. انا كنت كل اللي كنت شايفاه انه هيخرجني من العالم بتاعي اللي مليت منه لعالم تاني مختلف. فما كنتش بتكلم يعني، ولا كنت بحاول اغير حتى طريقته في التعامل معايا. عادي، كله عادي، كله عادي طالما بيتعامل معايا كويس وباسلوب محترم وكلامه حلو يعني معايا. ما كانش بيهني، ما كانش بيضايقني، لا كان الى حد ما اسلوبه كويس يعني. اهم حاجة بالنسبة لي كانت اني انتصرت قدام خطيبي السابق. انتصرت اني اتجوزت حد اجتماعيا افضل منه، شخص رايح ياخد دكتوراه من ألمانيا، يعني هيعيشني احسن من العيشة اللي كنت عايشها معاه. ده كل اللي جه في دماغي، صح او غلط معرفش. هو اصلا يهمه ان يعرف حاجة عني او لا، معرفش، مش مهم. المهم اني كنت ماشية في طريقي وخلاص. سبت شغلي، استقلت طبعا، لان شغلي في البنك مش متاح فيه حاجة اسمها اجازة مرافقة زوج او اجازة طويلة بدون مرتب. ما كانش متاح الكلام ده، لانه كان بنك خاص وانا بيني وبينهم تعاقد يعني، فما كانش قدامي شيء غير الاستقالة. اول ما وصلت معاه المانيا كنت منبهرة حرفيا بالحياة هناك. كنت سعيدة جدا، حياة نظيفة راقية، شعب متحضر الى ابعد حد، حياة مختلفة مبهرة. وطلبت من أشرف إني أدرس في أي جامعة هناك زي ما كان وعدني وإحنا في مصر إن الدنيا هتكون سهلة وإني ممكن أدرس زيه، وإن الحياة هتكون أحسن بكتير من مصر. بس هو كان معاه منحة، لكن أنا ما كانش عندي منحة ولا حتى أعرف لغة ألمانية. ده غير إن مصروفات الدراسة هناك كانت مرتفعة. كل ده ما خدتش بالي منه غير وأنا هناك. هو كان عارف بس ما قاليش. استحمل بقى، استحمل إحساس اللوم اللي جوايا. بقى كل يوم ينزل جامعته ويجي يقفل على نفسه باب اوضته عشان يذاكر، وانا لوحدي لا عارفه ادرس ولا اشتغل ولا اعمل اي حاجه. حسيت اني اتحولت حرفيا لخدامه في بلد معرفش فيها حد غير زوجات زمايله اللي بيدرسوا معاه العرب او زميلاته اللي بيدرسوا معاه. وطبعا ما حدش فاضي لحد، كل واحد في حاله وفي حياته. كنا بنتجمع من وقت للتاني كده، نخرج مع بعض، نتفسح في الويك اند. لكن في الاخر كل واحد برضو كان ليه اهتماماته وليه الحاجات اللي شغله. المهم حصل حمل والحمد لله فرحنا. بس كان جوايا احساس ان الحمل هيعطلني اني اعمل اي حاجه لمستقبلي. بس استسلمت للفكره واجلت اجلت فكره اني ادرس لحد ما اولد. وربنا رزقني ببنت جميله نور، وهي نور عيوني. فرحت جدا. لكن ما خبيش عليكم، فكرة التربية والعناية بطفل وانا لوحدي كانت مش سهلة مطلقا. ما كانتش سهلة بالنسبة لي. انا اصلا في بيت بابا ما كنتش بعمل حاجة. كل حاجتي ماما ربنا يديها الصحة كانت بتجهزها لي، اكلي، هدومي، كل حاجة كل حاجة. ما كنتش بعول هم اي حاجة حرفيا في بيت بابا. معلش، عادي عادي، هي دي سنة الحياة. هقول ايه، ما قدرتش اتأقلم على الحياة الجديدة في ألمانيا. فوجئت اني بشوف مصر احلى، الحياة هناك ألطف. ماما، بابا، اخواتي، شغلي، زمايلي الغلسين اللي كانوا بيغلسوا عليا، كل ده ألطف من العيشة دي، العيشة اللي أنا عايشاها. عدم قدرتي على التأقلم خلتني أشوف الوحش حلو والحلو وحش. موضوع عندي بدأ يزيد يوم بعد يوم. بعد ما كنت أنا وأشرف بنعامل بعض باحترام، الاحترام والمودة والعطف
اتقلب نكد. بدأت ألومه ليل نهار، انت ليه جبتني هنا؟ بس انا ما كنتش اقصد الومه، انا كنت عايزه اوصله الاحساس اللي انا حاساه. كل ما يسالني مالك، ليه متعصبه، ليه مخنوقه، ارد عليه انت مش شايف كم النكد اللي انا عايشه فيه؟ انت مش شايف العيشه اللي انا عايشاها؟ مالها العيشه؟ ما كانش لازم اسمع كلامك واسيب شغلي وبلدي من غير بديل يرضيني. تقدر تقولي انا استفدت ايه من القعده هنا؟ ولا حاجه. انا قاعده في البيت بربي بنتي واخدمكم. فين طموحي؟ فين حياتي؟ مفيش. كنت حاسه ان سنين عمري بتضيع. وكان دايما بيقنعني ويرد عليا، او يحاول يقنعني، ما كانش بيقنعني بس هو كان بيرد عليا ان دي فتره مؤقته، واني لازم استحمل الظروف، وان اي حد يتمنى انه يكون مكاني. جايز معاه حق، بس انا ما كنتش شايفه كده. الفكره انه بعد ما كان بينبهر بيا الانبهار راح، واصبح بيشوفني اقل، بيشوفني زوجة بطيئة مش متعاونة نكدية. هو انا فعلا اتحولت لكده، زوجة نكدية لوامة. باختصار، انا اسقطت غضبي على اشرف ونورة بنتي. الوم اشرف اللي مش عارف يعمل معايا ايه عشان يخرجني من الحالة البؤس اللي معيشها له واللي بلومه باستمرار عليها. اللي حصل اني فقدت السيطرة على مشاعري، على سلوكي وتصرفاتي. اصبحت ذكريات الماضي هي اللي بتحركني. رد الفعل الطبيعي لأشرف بعد كل ده انه زهق مني، زهق من محاولاته معايا، اصبح بيتجنب الكلام معايا، وده طبعا زود احساسي بالوحدة. ما كانش قدامي حل غير اني احاول اشتغل باي شكل من الاشكال واي شغلانة. يعني قدرت اني اشتغل اونلاين، وده كان افضل خيار بالنسبة لي عشان بنتي اقدر اكون جنبها. وتعرفت على شخص عن طريق الاونلاين، كان ضمن فريق العمل معايا. حاول يتقرب مني، اهتم بيا، اداني وقته. اداني وقته في الوقت اللي كنت فيه مش لاقيه اللي اتكلم معاه، مش لاقي حد يسمعني. لاحظ اني انسانه مجتهده، كان بيشوف الحاجات الحلوه اللي فيا، كان بيشجعني في الوقت اللي اشرف زهق مني وتخلى عني. اول مره احس ان في حد جنبي من ساعه ما وصلت المانيا. هو قرب مني جدا، بس هو علاقتنا ببعض ما خرجتش عن اطار الصداقه او الاخوه والصداقه، وانا ما كنتش بديله الفرصه ده الحقيقه. وهو كان راضي بعلاقتنا دي مع بعض، على الرغم من اني كنت حاسه ان هو بيحبني او ان في عاطفه من ناحيته ليا، على الرغم من ان احنا ما تقابلناش وجها لوجه ابدا، وعلاقتنا كلها كانت من خلال الانترنت. كنا بنتكلم كتير قوي، لدرجه اني اصبحت كنت بعتبره او بقيت بعتبره المرشد الروحي بالنسبه لي، مصدر الهامي وفهم لنفسي اكتر واكتر. ما اكدبش عليكم، تمنيت اني لو كنت شفته قبل اشرف وكنت ارتبطت بيه كان هيفرق معايا كتير، لكن ما حاولتش اخلي الفكرة دي تسيطر عليا كتير. انا مش ناقصة بقى، كفاية لوم، كفاية حزن. علمني ان افضل سنوات حياتي هي اللي اقرر فيها ان مشاكلي هي مشاكلي انا، مش مشاكل حد تاني. فهمني ان اكبر غلطة بعملها في حياتي هي اني برمي اللوم على الاخرين. كان دايما بيقولي ما تلوميش حد، لا زوجك ولا والديكي ولا المجتمع. وقتها بس بدأت أعيد حساباتي،
وقتها بس بدأت أفهم وامسك خيوط اللعبة وأكون أكتر سيطرة على مصيري. اكتشفت إن سبب شقائي في الحياة هو إني أنا ما تعودتش إني أتحمل مسؤولية إخفاقاتي في الحياة، وإني دايما بختار الحل السهل وهو إني أرمي اللوم على الآخرين. كنت ببقى حاسة إني ما عنديش قوة، ماليش دور، ما كنتش حاسة بالسلام الداخلي بيني وبين نفسي. بدون ما أشعر كنت بسلم سعادتي لإيد الآخرين. إذا ادوني فأنا فرحت، إذا منعوا عني وحرموني عشت في شقاء وتعاسة. حتى لو كان بيمارس علي أشكال التجاهل والحرمان في وقت سابق، فأنا دلوقتي فهمت. أنا دلوقتي بقيت أكتر وعي. أنا دلوقتي عندي قرار في إيدي، أقدر أفرض احترامي وتقديري على الجميع. من حقي إني أعيش الحياة اللي أتمناها، وإني ما أتعاملش بتجاهل ولا استحقاق. عرفت إني لازم أتخلص من أي علاقة سامة، أي مكان سام، أي تجربة محزنة. دلوقتي أنا عندي قرار إني أحيا الحياة بالطريقة اللي أتمناها، بدل من اللوم اللي بيضيع طاقتي وبيضيع وقتي. اكتشفت إن اللوم مش بيأذي الآخرين على قد ما بيأذيني أنا اللي بيضيع وقتي وبتتهدر طاقتي في تبرير اللوم، بدل ما أعالج جراحي وأفكر عمليا في حلول لمشاكلي. فهمت ووعيت إني إذا استمريت إني أقعد أدور على أدلة أدين بيها الآخرين عشان أبرر سبب الحاجات اللي أنا مش عارفة أعملها، فكده أنا بضيع عمري بهباء، وهلاقي نفسي دخلت في معركة مفيش من وراها غير الدمار لنفسي. فهمت إن معركتي الحقيقية لازم تكون إزاي أبني نفسي. معركتي الحقيقية لازم تكون مع ذاتي مش مع حد تاني. لازم أقرر إني أتخلص من عادة لوم الآخرين. أنا بس المسؤولة عن نفسي وعن اختياراتي وعن نجاحاتي وعن إخفاقاتي. لازم أتخلص من عادة اللوم. من النهاردة قررت إني لازم أحذف ملفات الآخرين من حياتي، ملفات الناس اللي لومتهم عن أي إخفاق حصل لي. لازم أواجه نفسي، أكون في مواجهة مع نفسي. لازم أنتبه لحالي ولحياتي وما بصش لملفات غيري، لأن بمنتهى البساطة حياتي مختلفة وظروفي مختلفة. ودلوقتي النجاح والتقدم هو أكبر رد على أي غلط حصل لي في الماضي. إني أتحول للإنسان اللي أنا أتمناها، ده أصبح مشروعي من النهاردة. ولما أتحمل مسؤولية حياتي فمفيش مجال لوم الآخرين. ودي أكبر حسنة، إنك ما تلاقيش حد تلومه. سلم أمرك لله وسر على بركة الله وفي حفظ الله ورعايته.